عجبكم القصر؟ هو هذا رح يصير لكم هذا إن شاء الله. انتوا بتيجوا كل مرة بتتفرجوا عليه، بتشوفوه، بتقعدوا فيه، وبس تكبروا بتشتغلوا فيه كمان إن شاء الله. وهذا تعبكم وتعب أهلكم وهجرتهم ونزوحهم المخيمات، الحمد لله ما راحت ببلاش. صحيح رجعتوا معززين مكرمين. يعني أهاليكم اختاروا يعيشوا بالتعب بالمخيمات بس ما يعيشوا بالذل بزمن النظام السابق، والحمد لله اختيارهم كان صحيح ووقفوا بالجانب الصح من التاريخ. واليوم انتم كمان ان شاء الله رح تكبروا وتوعوا ترجعوا تشتغلوا وتعمروا البلد هي. لعب مرح ضحك فرح والحزن بعيد قد غاب. أهلا جاء العيد، عيد القدس مع الأحباب، عم الفرح الكل سعيد، فاحت بك أزكى الأطياب. تعلو الفرحة.